وإذا كان أكثرهم يهرب من الحرب فلبعضهم هدف آخر. هدفي الأساسي طلعت من سوريا إنه حدا يأسلم على إيدي. هي صاية صغيرة بس ولكن فعلها كبير. عندي أسلم شخص واحد على إيدي، يأسلم واحد، شخص واحد على إيدي، وأنا ببيع الدنيا كلها، ببيع الدنيا كلها وما فيها. طيب أنت مو بس سوريا، ببيع أمي وأبي كمان اللي هن أغلى من سوريا. كرمال؟ كرمال إنه واحد يأسلم على إيدي. والله العظيم أنا جاي لهون كرمال هذا الموضوع، يعني حاطه هدف براسي، بس هذا الهدف بده شغل، بده تعب. في اطلاع على هذا الموضوع لأنه اجتمعت مع كذا واحد أو كذا وحدة، يعني بيحبوا يسمعوا شو ويتعلموا شو شيء عن الإسلام والنمساوية، يعني صار عندهم فضول يعرفوا شو هو الإسلام من طريقنا. عرفتي كيف أختي؟ إذا أسلم حدا على إيدي وأعطيته كيف يخلي العالم تمشي، أعطيته، يعني أنا تعلمت وعلمت، عرفتي كيف؟ إذا أسلم وغيره أسلم على إيده، هذا الشيء كمان مرجوع إلي بصراحة. برجع أنا، مو برجع على شو اسمه، ما عاد بدي أرجع، بدي أطلع لفوق.